معانا جهاز لقياس ضغط الدم. طبعا الجهاز بنستخدمه كتير جدا في قياس ضغط الدم باستمرار، وكمان في قياس ضربات القلب، ودايما بنحتاج الجهاز دوت في اوقات صعبة. انا النهاردة هحول الجهاز دوت وهعدله بحيث انه يشتغل كمان كهرباء. هركب له شاحن ادابتور 6 فولت، والشاحن الادابتور 6 فولت اللي احنا هنوصله في الجهاز وهنشغله في الجهاز هنعمل له التعديل. مش هيلغي البطاريات، يعني تقدر برضو تشغله بطاريات لو حبيت، وفي نفس الوقت تقدر تشغله على الكهرباء 6 فولت لما تكون بطارياتك ضعيفة او مش موجودة او بطارياتك خلصت. بالتالي انت كده تقدر تشغل الجهاز على البطاريات، تقدر تشغله على شاحن ادابتور 6 فولت اللي احنا هنحوله النهارده في الجهاز دوت. تابعوا الشرح لان الشرح ده مهم جدا. ناس كتير عندها الجهاز دوت وبتعاني من مشكلة البطاريات، واكيد تعديل زي دوت هيفيدهم ويشغل لهم الجهاز في اوقات صعبة هم محتاجين الجهاز يكون شغال معاهم. دلوقتي احنا جربنا الجهاز كده على البطاريات عشان اوريكم ان الجهاز شغال بالبطاريات، ودلوقتي هنبدأ نفك البطاريات من الجهاز ونبدأ نفك الجهاز علشان خاطر نبدأ نعمل التعديل فيه. التعديل اللي هنعمله النهاردة مش هيأثر على الجهاز خالص، يعني انت تقدر تشيل الشاحن الادابتور من الجهاز وتخلي الجهاز يشتغل بالبطاريات وملوش دعوة بالشاحن، وممكن تركب الشاحن في الجهاز وتخلعه زي ما انت عايز، لان الجهاز احنا هنركب فيه جاك مدخل ان كونكتور، وطبعا الشاحن فيه الذكر بتاعه اللي هو هيخش في الان كونكتور اللي هو هيركب فيه الجهاز. احنا دلوقتي فكينا المسامير بتاعت الجهاز، هما مسمارين 2 بنفكهم عشان نحرر الظهر. وزي ما انتم شايفين كده الجهاز في اجهزه بتبقى راكب فيها 4 مسامير، الجهاز ده مسمارين 2. هنبدأ كده فكينا الغطا بتاع الجهاز، هنبدأ بقى هنشيل المكونات بالراحة واحدة واحدة. أول حاجة هنشيل الأزرار اللي هي الزراير، ونبدأ بعد كده نشيل الشاشة بالراحة، ونخلي بالنا واحنا بنشيل الأجزاء. في كليبسات وفي مسامير ممكن تبقى موجودة متربطة في البوردة حسب نوع الجهاز. هنفك الكليبسات ونرفع كده بالراحة واحدة واحدة لغاية ما نرفع البوردة من الجهاز، ونخلي بالنا كويس جدا واحنا بنرفع علشان في أسلاك واصلة في الجهاز من تحت. طبعا انا بفك ليه برفع البوردة؟ انا بفك وبرفع البوردة علشان انا بشوف مكان مناسب هركب فيه الجاك الان اللي انا هدخله في الجهاز. ده الادابتور اللي انا هستخدمه، الادابتور ده 6 فولت 2 امبير، ده مناسب جدا لتشغيل الجهاز. طبعا الادابتور ده موجود في السوق وبيتباع رخيص جدا، ثمنه 25 جنيه، وممكن تشتريه من على سوق دوت كوم، وهسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف. طبعا الادابتور دوت جميل جدا جدا، وفي منه انواع كتير. هو 6 فولت 2 امبير ايا كان، هو 6 فولت 2 امبير. دي راس الشاحن اللي انا بقول لكم عليها اللي هنركبها في الان كونكتور اللي هنركبه في الجهاز. ده بقى الان كونكتور اللي هو الجاك اللي هنركبه، اللي هو مدخل الشاحن اللي هنركبه في الجهاز. طبعا الجاك ده انا هسيب لكم الرابط بتاعه في صندوق الوصف، رابط الشراء ومواصفات الجاك بالظبط. ولو حبيت تشتريه من على سوق دوت كوم برضو انا سايب لكم الرابط بتاع الشراء بتاعه من على سوق دوت كوم، لان طبعا في ناس كتير ما عندهاش خلفيه ازاي تقدر تروح تشتري من محلات قطع الغيار، او مش متوفر عندهم في البلد محلات قطع الغيار، فيقدر يشتري من على الموقع اونلاين. دلوقتي بقى ده الجهاز بتاعنا، زي ما قلت لكم انا رفعت البورده علشان اشوف انسب مكان في الجهاز هركب فيه الجاك بتاعي لان كونكتور. طبعا انسب مكان عندي انا في الجهاز ده انا شايف ان في الحته دي، انا شفت ان المكان دوت. طبعا رفعت البوردة علشان اشوف مكان اركب فيه الجاك. طبعا بيختلف الوضع ده من جهاز لجهاز، يعني انت ممكن يكون عندك جهاز نوع تاني وتلاقي المكان دوت ما ينفعش تركب فيه الجاك فتركبه في مكان تاني. المهم ان يكون في مكان فاضي في الجهاز ينفع ان انت تركب فيه الجاك وما يتعارضش مع مكونات الجهاز. دلوقتي بقى بعد ما حددنا المكان المناسب اللي ركبنا فيه المدخل بتاع الجاك، هنبدأ بقى نجيب مكوة اللحام او اي آلة سخنة، ونبدأ نعمل فتحة او اي آلة نبني فيها ثقب في المكان اللي احنا حددناه بالظبط، بحيث انه يكون مظبوط على مدخل الشاحن. ونوسع الفتحة دي بحيث انها ما تتعارضش مع راس الشاحن واحنا بنركبه، ونوسعها زي ما احنا عايزين. زي ما انتم شايفين كده انا وسعت الفتحة على مقاس الان كونكتور، بحيث ان انا لما اجي اركب راس الشاحن تركب معايا مفيش اي مشكلة خالص من غير اي مشاكل ولا تتعارض مع اي حاجة. وفي نفس الوقت لما اجي اركب الان كونكتور بتاعها من جوه يركب تمام، والاتنين يظبطوا مع بعض مفيش اي مشكلة. وزي ما انتم شايفين كده اهوت انا بجرب دلوقتي المقاس مظبوط بحيث ان كل حاجة تبقى تمام، بحيث ان انا هلحم دلوقتي، ولما هلحم مش هينفع ان انا اوسع تاني بعد كده، فلازم اكون الفتحة بتاعتي مظبوطة جدا على المقاس.
ابدا بقى كده اشوف تمام، مظبوط. دلوقتي بقى هنبدا نجيب مدخل الشاحن عشان نركب فيه سلكتين اللي هم اسلاك الموجب والسالب اللي احنا هنركبهم في الجهاز. طبعا الموجب باللون الاحمر والسالب باللون الاسود، وانا جبت سلكتين لونهم احمر واسود علشان اميز الالوان بتاعه الموجب والسالب. طبعا الموجب دايما هو البنه اللي في النص، اللي هي الراس البنه اللي في النص، هي دي الموجب. وانا هميز لكم الاقطاب بتاعتها دلوقتي علشان تشوفوها وتبقوا عارفينها. ادي الموجب وادي السالب. طبعا الموجب هو البنه اللي في الخلف اللي هي واصله في البنه اللي في النص، والسالب هي البنه اللي قدام. وزي ما انتم شايفين كده اهوت العلامات واضحه جدا عشان ما حدش يتلخبط. وطبعا زي ما قلت لكم ان اللون الاحمر هو الموجب واللون الاسود هو السالب، علشان برضو تبقى الالوان مميزه، بحيث ان انا وانا باجي اركب الشاحن دوت في الجهاز ابقى عارف الموجب فين والسالب فين عشان ما اتلخبطش. وزي ما انتم شايفين كده ادي السالب وادي الموجب على الاسلاك. دلوقتي بقى هنبدا نركب الجاك. زي ما قلت لكم ان انا ظبطت الفتحه بالظبط على مدخل الجاك. هبدا دلوقتي اركب الجاك. طبعا تركيب الجاك ده سهل جدا. لو انت عندك شمع حراري ممكن تثبت الجاك ده بالشمع الحراري، هيبقى كويس جدا وممتاز جدا. ولو ما عندكش شمع حراري ممكن تركب له نقطة سوبر جلو، تحط له من ورا حاجة تمسكه. المهم ان انت تثبت الجاك. في ناس عندها انابيب الخلط اللي هي بتتخلط على بعض وممكن تثبت. المهم اي طريقة ما تثبت الجاك كويس بحيث انه ما يتحركش ويبقى بالظبط على الفتحة بتاعة المدخل. دلوقتي بقى هنبدأ نوصل الاسلاك. وتوصيل الاسلاك بقى من اسهل ما يكون عشان محدش يتلخبط ومحدش يقول اوصل الاسلاك فين. الاسلاك هتتوصل مع مدخل البطاريات. طبعا مدخل البطاريات بتاعي في الموجب وفي السالب اللي هي بتبقى واصله فيها اسلاك الحجاره. طبعا الاسلاك بتاعت الحجاره الموجب والسالب انا بوصل السلك الاحمر مع السلك الاحمر في الموجب، والسلك السالب مع السلك السالب في مدخل السوسته بتاعت البطاريات. يعني سوسته البطاريات بتاعتي في اليمين وفي الشمال اللي عليها اسلاك موجب وسالب اللي هي اسلاك احمر واسود، انا بوصل فيهم السلكتين بتوعي. وبكده يبقى انا وصلت الادابتور بتاعي في مدخل البطاريات كأن هو البطاريات. تمام. وما بلغيش البطاريات، يعني البطاريات بتاعتي برضو شغاله عشان ما حدش يقول ان انا كده لغيت البطاريات. لا، انا ممكن اركب البطاريات وافصل جاك الشاحن واشغل الجهاز بالبطاريات. اذا الجهاز ممكن يشتغل بالبطاريات وممكن يشتغل بالشاحن لو مفيش بطاريات. دلوقتي بقى هنبدأ نركب الازرار والبوردة تاني، نرجعهم مكانها بالظبط زي ما فكناها زي ما هنركبها. ونبدأ نقفل الغطا بتاعنا ونثبته كويس بحيث ان احنا نرجع كل حاجة مكانها. طبعا احنا لما اخترنا المكان المناسب اللي ركبنا فيه الان كونكتور بتاع مدخل الجاك كان ما يتعارضش مع الاجزاء بتاعة الجهاز. وخلي بالنا كويس جدا ان احنا لما نيجي نركب الجاك لازم نختار مكان مناسب في الجهاز ما يتعارضش مع الاجزاء بتاعة الجهاز. هنبدأ دلوقتي نربط الجهاز بتاعنا علشان نبدأ نجربه. طبعا بعد التعديل ده الجهاز بيشتغل بطاريات وبيشتغل شاحن علشان برضو كل يبقى عنده علم. دلوقتي الجهاز كده مفيش اي بطاريات فيه، هنبدأ نجرب كده من غير بطاريات. هنبدأ بقى نجيب الشاحن بتاعنا عشان نركبه ونشغل الجهاز عليه. هنوصل كده راس الشاحن، شايفين اهو دخلت بمنتهى السهولة، مفيش اي مشكلة خالص. هنبدأ بقى نوصل الكهرباء. الشاحن بتاعنا اهو نور تمام والجهاز اشتغل كده. الجهاز بتاعنا اشتغل على الشاحن من غير بطاريات. نبدأ بقى نعمل تجربة على الجهاز علشان نشوف الجهاز ونختبره تمام. هنوصل جهاز الضغط ونلبس الجهاز علشان نشوف برضو اختبار القياس مظبوط وتمام. زي ما انتم شايفين كده احنا لبسنا الجهاز. هنبدأ كده نجرب الجهاز. دلوقتي هو شغال كده على الشاحن بدون البطاريات. وزي ما انتم شايفين كده الجهاز ابتدى يشتغل تمام وابتدى يديني القياس. هنستجل شوية لغاية لما يدينا القراية مظبوط. طبعا هو بيعد لغاية ما يدينا اقصى ضغط وبعد كده يبدأ يدينا القراية على الشاشة. تمام. هنبدأ كده ننتظر حاجة بسيطة واحدة واحدة مع الجهاز لغاية ما ناخد القراية مظبوطة مع الجهاز. هو كده قرب ينتهي خلاص القياس بتاعه ويدينا القراية. دلوقتي هو كده قاس قدامنا 144 على 102 ضغط ونبضات القلب 79. كده الجهاز اشتغل معانا تمام وبكفاءة عالية وعلى الشاحن بتاع الكهرباء ومفيش اي مشكلة خالص وما تعرضش مع اي حاجة. وفي نفس الوقت ممكن اخلع الجاك واركب بطاريات لو انا مكان مفيش فيه كهرباء.
وهوريكم كده اهو زي ما انتم شايفين كده الجهاز شغال من غير بطاريات. تمام. طبعا الجهاز كده اشتغل بطاريات واشتغل شحن، وده الادابتر اللي احنا هنستخدمه في الشحن، وطبعا مواصفاته موجودة في صندوق الوصف، والجاك الادابتر اللي هو المدخل بتاعه برضو مواصفاته موجودة في صندوق الوصف. تمام. اتمنى ان الفيديو يعجبكم وينال رضاكم. شكرا لكم، واتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله، والى اللقاء في فيديو اخر.